السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي ندخلو في شابتر الجوجة بالنسبة للناس ديال لاجبر على الموقع إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو أول حصة في الشابتر الثانية وهي لي زونسومبل. غادي نشوفو لا غولاسيون إي أبليكاسيون. سي بيان. الشابتر الأولى شفنا فيها اللوجيك، دونك اللي ما شافش الشابتر ديال اللوجيك يمشي يشوفها. اليوم غادي ندخلو في لي زونسومبل. مزيان. اول حاجه دونك هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا خمسه د الاشياء. غنبداو باول حاجه وهي ابارتونونس. ابارتونونس وهي تنتمي باللغه العربيه سي سامبلوم الانتماء. عندنا اكزومبل واحد ابارتونونس كنرمزوا له بهذا الرمز هذا ابارتيان ا ار، كتنتمي لنا الار. اكزومبل مجموعه ار، يعني واحد الاليمون كينتمي لنا لواحد اونسومبل. سي بيان. اكزومبل انا الا حطيت لك هي واحد لونسومبل، دونك كتكي فيها واحد وجوج وثلاثه، دونك هذه مجموعه انا صايبتها سي سامبلومون بلا مجموعات الاعتياديه اللي عندنا ار ان زد اكسيتيرا. دونك الا قلت لك هنا جوج وي ابارتونون مزيان انها كتنتمي الى سي بيان، شي حاجه بسيطه بزاف. دابا غادي نشوفوا الاسماء. الاسماء اللي كينطقها البروف، دونك الا طق لك البروف تكون ضابط المسائل ديالك. الوغ نقولوا ان اكس كتنتمي لاش الاو. مزيان. هنا نقدروا نطقوها بجوج اسماء. نقدروا نقولوا ان اكس appartient à e. سي بيان. نقدروا نقولوا ان اكس est un élément مزيان دو او. سهله. مزيان. عندنا جوج اسماء. كما عندنا انها اكس كتنتمي ل او، عندنا العكس. مزيان. العكس ديالها وهي لا تنتمي، يعني اكس ما كتنتميناش ل او. مزيان. كيفاش كنطقوها؟ اما كنقولوا ان اكس ني appartient n'y appartient pas à eux، او العكس ديال الثانيه كنقولوا ان اكس ني با ان élément دو او. مزيان. شي حاجه بسيطه بزاف. دونك الاولى راه مفهومه، لو ابارتونونس شي حاجه مفهومه وباينه. مزيان. درنا لي زيكزومبل، درنا الاسماء اكسيتيرا. سي تري بيان. دابا نشوفوا ثاني حاجه انكليزيون. انكليزيون اشنو كيقولنا فيها؟ مزيان. انكليزيون وهي ضمنه. مزيان. ما نقدروش نقول واحد الاليمون بحال واحد انكليزيون دون ار، لا، هذا عنصر. انكليزيون خاصها تكون واحد لونسومبل، مجموعه. نقدروا نديروا حنا مجموعه بحال قلتي من صفر بلس لانفيني. وي، هاد الكتابه صحيحه. انكليزيون دون ار. اونكلي يعني انها ضمن ار. هاد المجموعه صفر بلس لانفيني ضمن ار وهي من بلس لانفيني لموان لانفيني اكسيتيرا. دونك انكليزيون كنرمزوا لها بهذا الرمز هذا. سي تري بيان. الوغ نعطيو الاسماء ثم نشوفوا الكتابه ديالها. كتابه الرياضيه او اللغه، كما كيقولها لغه الترميز. مزيان. الوغ اشنو كنقولوا ان او. دونك حنايا قلنا شنو قلنا ان اكزومبل عندنا دو اونسومبل، عندنا او و اف. هذا هو او، هذا هو اكزومبل او. دونك وهذا هو اف. نقولوا هذا الكبير هو اف. كما كنلاحظوا هنا في الرسم ان لونسومبل او هو اللي اونكلي دون اف. مزيان. نقدروا اننا الاسماء اللي نقدروا نقولوا ان او اي اونكلي كما قلنا دابا اونكلي دون اف ولا دون اونسومبل اف. مزيان. نقدروا نقولوا ان او مالها هاد او هادي واحد البارتي في هاد المجموعه هادي. سي بيان. اي اون بارتي، واحد البارتي دو اف. مزيان. ها هو. نقدروا ننطقوها عاوتاني ان او، هاد او هادي سو اونسومبل. مزيان. اي ان ce ensemble
ensemble de f. دونك ثلاثه الاسماء ممكن اننا ننطقوها بالنسبه للانكليزيون. مزيان. الوغ بالنسبه للاسماء شرحنا، دونك غنعطيو دابا الترميز. الوغ شو معايا، لان الترميز هو ضروري للعلاج، لانه كنحتاجوه في الديمونستراسيون اكسيتيرا. دونك خاصنا نكونوا ضابطين المسائل ديالنا. دونك حيت نكتب لك انا او اونكلي دون اف، هذا كيكافئ اشنو كيكافئ في الترميز؟ كيكافئ انه بوغ توت اكس، كيما كانت هاد اكس هادي، كيما كانت هاد اكس بوغ توت، راه شرحناها في اللوجيك، بوغ توت اكس كيما كانت هاد اكس، حيث ان هاد اكس هادي مالها خاصها تنتمي الى او. الا كانت كتنتمي الى او اوتوماتيكمون فان اكس خاصها تنتمي الى اف. مزيان. كما قلنا عندنا هنايا هو لونسومبل او، وعندنا هذا هو لونسومبل اف. كما كنلاحظ ان او اونكلي دون اف. الا هزينا اي عنصر في او، اي عنصر كيما كان هاد اكس هذا، ولكن يكون كينتمي ل غادي نلقاو انه حتى هو كينتمي لاف. دونك شي حاجه بسيطه. مزيان. امبليك انه كينتمي لنا لاف. مزيان. الوغ شي سامبلومون هادي كنحتاجوها فاش في الديمونستراسيون اكسيتيرا، خاص تكون ضابط الحاجه ديالك. دونك نقدروا اننا نقولوا ان اكزومبل بحال قلنا دابا صفر بلس لانفيني، هذه مجموعه راه اونكلي او تساوي، نقدروا نديروا او تساوي هنا. مزيان. تقدر تساويها نفسها من صفر حتى بلس لانفيني. دونك حتى هذا رمز حتى هو خدامين به. صافي. مزيان. بحال كما كنقولوا انه اكبر، حيت كنقولوا 5 اكبر قطعا من 3. مزيان. ولكن نقدروا نقولوا ان 5 اكبر او تساوي نفسها 5 اكبر او تساوي، تقدر تساويها وتقدر 5 تكون كبيره اكسيتيرا. صافي. دونك هادو نفس الحاجه بالنسبه للانكليزيون. مزيان. نكملوا. الوغ كما كاين appartient وكاين انه ني appartient pas، نفس الحاجه بالنسبه للانكليزيون، حتى هو يمكن انه ما يكونش ضمن او. يعني الا قلنا اف ماشي ضمن او. مزيان. ضمن اف. سي تري بيان. الوغ كيفاش غادي نديمونطريو ان او ليس ضمن اف؟ مزيان. خاصنا نعرفوا واحد الحاجه. الوغ اشنو درنا هنايا؟ درنا لا نيغاسيون، يعني العكس. مزيان. نيغاسيون يعني النفي. ها انتوما، يعني هادي الا درنا لا نيغاسيون غادي يعطينا ne appartient pas او ne enclise دون اف. مزيان. الوغ كيفاش غادي نعطيو لا نيغاسيون ديال هاد العباره هادي؟ لان حنا بغينا الترميز ديال هاد الفكره، وهي اننا خاصنا نلقاو الترميز ديال انها ماشي ضمن ان او ماشي ضمن اف. الترميز ديالها سي بيان هي. دونك قلنا لا نيغاسيون ديال هاد الجمله هادي، الترميز الرياضي. بالنسبه لبوغ توت راه باينه شكون هو الترميز ديالها، هي il اكزيست. ما عندناش مشكله، il اكزيست اكس، ما كاينش مشكله في هاد الاولى. مزيان. ولكن عندنا واحد الاسيرسيون، واحد العباره امبليك واحد العباره اخرى. مزيان. يعني بي امبليك كيو. مزيان. اشنو قلنا في اللوجيك؟ الا بغينا لا نيغاسيون ديالها شي سامبلومون اشنو كنديرو؟ فان هذه كتساوي هادشي راه شفنا في لا بروبريتي، خاصكم ضبطهم. دونك في لي بروبريتي عطيك البروف غادي يكون عطيك هاد لا بروبريتي هادي، هو انه بي كتعطيك اي كيو بار. مزيان. صافي. لا نيغاسيون ديال اش كتساوي لنا بي اي كيو بار. مزيان. بي وهي هذه كتبقى كما هي. هنا بي هذه هي بي وهذه هي كيو. مزيان. بي غتبقى هي بي، يعني تكون عندنا اكس ابارتيان ا او، امبلي كتولي اي كنرمزو لها هكا ولا كنرمزو لها هكا. كيو بار يعني لا نيغاسيون ديال هذا ديال تنتمي. شكون هي لا نيغاسيون ديال تنتمي؟ الا تنتمي سي سامبلومون اكس لا تنتمي الى اف. سي تري بيان. حنا لقينا الترميز ديال او ليس ضمن اف. سي تري بيان. الوغ نكملوا الكور ديالنا بشويه بشويه. الوغ عندنا واحد لا بروبريتي اخرى. الا قلنا ان اكزومبل عندنا ا
اونكلي دون بي اي بي اونكلي دون سي. سامبلومون بالرسمه تبان لكم. شو معايا؟ عندنا ا اونكلي دون بي، يعني هذه هي ا فاش كاينه وسط بي، وعندنا هاد بي هادي اونكلي دون سي. يعني اش؟ يعني ا حتى هي اونكلي دون سي سامبلومون، يعني ان ا اونكلي دون سي. حتى هي بروبريتي خاص تكونوا ضابطين المسائل ديالكم. سي تري بيان. نكملوا. الو نمشيو دابا لايغال. نمشيو لايغال شي سامبلومون. بالنسبه لايغال شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ عندنا او كتساوي لنا اف. سي بيان. الوغ يعني جميع العناصر. شكون هو ايغال؟ يعني جميع العناصر، جميع الاليمون اللي كاينين في او خاصهم يكونوا في اف باش نقولوا انه ايغال، كيتساواو. مزيان. يعني الا جينا نشوفوا الترميز ديالها شنو غنقولوا؟ بوغ توت، يعني هذا كيكافئ اش؟ كيما كانت اكس، الا كانت اكس كتنتمي لنا لاو، هذا ماشي امبليك، يكافئ. صافي، يكافئ، ماشي من هاجي وماشي من هاجي، يعني اكس. دونك هنايا شنو قلنا؟ هنايا اكس ينتمي الى او، فان اكس حتى هو كينتمي الى اف. مزيان، كينتمي الى اف. سي تري بيان. كما كتشوفوا الا كانت اكس كتنتمي، جميع الاكسات اللي كينتميو لاو خاصهم ينتميو لاف، ولا ميم شوز جميع لي ايليمون اللي كاينين في اف خاصهم ينتميو لاف وينتميو حتى لاو. مزيان، باش نقولوا انه ايغال، يعني انهم متساويين. سي تري بيان. نقدروا نكتبوها على الشكل، نقدروا نقولوا انه باش نبينوا في الاغلبيه ديال الديمونستراسيون كيقول لك مونطري ان هذه كتساوي هذه. شنو كتبين انت؟ كتبين ان او انها اونكلي دون اف اي اف اونكلي دون او. نقدروا نديروا او ايغال سي سامبلوم. صافي، يعني خاصنا نبينوا ان او اونكلي دون اف و اف اونكلي دون او. الا بيناها جوج دونك راه اف ايغال او. صافي، سي تري بيان. الوغ اكزومبل، نعطيو اكزومبل. عندنا او هو واحد لونسومبل فيه اكزومبل ا و بي و سي، ياك؟ وعندنا اف اونسومبل حتى هو فيه بي، نقولو حنا بي و ا و سي. سي بيان. واش او كيساوي اف؟ وي، لان الشرط الوحيد اللي قلنا انه جميع العناصر اللي كاينين هنا خاصهم يكونوا هنا. حنا الترتيب او شي حاجه اخرى ما شغلناش، المهم انه جميع لي ايليمون اللي كاينين في او كاينين في اف باش قلنا ايغال. حنا الترتيب ماشي مهم في الايغاليتي. مزيان. الوغ دابا نكملوا الكور ديالنا. مزيان. الوغ دابا غنشوفوا لا ريونيون، يعني الاتحاد. الوغ بالنسبه لا ريونيون يعني الاتحاد، قلنا نوتي كنرمزولو باش كنرمزولو بهاك او، بحال تي او، ريونيون او. صافي. الوغ نشوفوا لا ديفينيسيون ديالها، يعني ان او حيت كتبوا شي رمز راه ان اونسومبل بلا ما نكتب او اف اي اون اونسومبل اكسيتيرا. عندنا او اي ان اونسومبل. ريونيون اف، نقولوا اف هذا كيكافئ هذا كيساوي لنا، نديرو الترميز ديالو اكس، حيث ان اكس كتنتمي الى او هنا او اكس كنتمي الى اف. مزيان. هاكا حيت نقولوا لا ريونيون هو انه اكزومبل هذا هو ا وهذا هو بي. مزيان. لا ريونيون هو هادشي كامل، الاتحاد، يعني اتحدناهم كاملين. يعني الا جبنا واحد الاكس كينتمي لهاد الريونيون هذا، يعني اكس راه يقدر يكون هنايا، يقدر يكون هنايا، يقدر يكون هنايا، ثلاثه د الحالات. صافي. دونك يقدر كينتمي لبي، عفوا حنا درنا بي غنديرو او و اف. يقدر يكون كينتمي لاف، سي بيان، حيت كاينه او، الشرط ديال او. وكان كانت اي يعني خاصهم يكونوا بجوج.
او يعني هاد الجمله صحيحه، يقدر يكون كينتمي لاف، يقدر يكون كينتمي لاو، يقدر يكون كينتميهم بجوج. دونك كتبقى الجمله ديالنا صحيحه. صافي سي تري بيان. بالنسبه لو انترسيكسيون يعني التقاطع، دونك انترسيكسيون اف فانه كيعني انه اكس كينتمي ل اي، هنا اي هنا او وهنا اي، اكس كينتمي ل اف، يعني خاصهم ينتميهم بجوج. يعني الا جينا نرسمو هذا او وهذا هو اف، اشنو كنرسمو؟ التقاطع ديالهم. ها هو هذا هو او انترسيكسيون اف، يعني هذه هي البارتي ديال او انترسيكسيون اف، يعني هاد اكس خاصو يكون هنايا باش تكون هاد الجمله فغي. سي تري بيان، يعني خاصها تكون كنتمي ل او وكنتمي لاف. التقاطع هذا هو لو غينيون. سي بيان. الوغ تصور انك درتي او انترسيكسيون اف ولقيتي واحد مجموعه فارغه، واحد اونسومبل فيد. هذا كيعني اش كيعني؟ كيعني ان او اي اف سون ديسجوانت. يعني شكون هي ديسجوانت؟ وهي كنقولوا منفصلتان، يعني انهم منفصلتان، ماشي ما وحده ما دخلتش في وحده، يعني راهم منفصلين. مزيان كنقولوا ديسجوانت. سي تري بيان، يعني ليس لهم عناصر مشتركه، صافي ما عندهمش واحد العناصر مشتركه. ديسجوانت. سي تري بيان. الوغ شكون هي مجموعه فارغه؟ مجموعه فارغه شي سامبلومون اونسومبل فيد. الوغ نمحيو هادشي ونشرحوها. دونك هادشي خاص تكونوا ضابطينو. الوغ نمحيو اشنو قلنا؟ لونسومبل فيد. مزيان. الوغ لونسومبل فيد. مزيان. قلنا لونسومبل فيد نوطي اشنو كنرمزو لها؟ كنرمزو لها بحال هكا صفر وكنديرو شرطه. هذه مجموعه فارغه سي سامبلومون. لونسومبل فيد اي نديرو التعريف ديالها اي ان اونسومبل فارغه ما فيها حتى حاجه. دونك اي ان اونسومبل سون إليمون، ما فيها حتى إليمون. نكتبوها سون إليمون. مزيان، ما فيها حتى إليمون. سون إليمون. اي ديما بما انها سون إليمون فانها ديما كتكون ضمن جميع لي زونسومبل. اي اونسومبل خاصك تلقى فيها مجموعه فارغه سامبلومون ما فيها حتى إليمون. دونك راه كتكون اونكلي. نكتبوها اونكلي. oui, dans l'ensemble, dans tout l'ensemble, tout ensemble. C'est bien. Jamais les ensembles. Sur tout l'ensemble, ou E, ou la F, ou si simplement qui me canot de l'ensemble, quelconque. C'est très bien. Donc, هذه هي مجموعة فارغة. C'est très bien. Donc, نكملوا. دابا غادي نشوفوا لا بروبريتي اللي عندنا. مزيان، دابا شفنا الديفينيسيون ديال هاد الخمسه د الحاجات. دابا نشوفوا البروبريتي. اش كتقول لنا لا بروميير بروبريتي؟ كتقول سوا ا و بي اي سي 3 اونسومبل حيث ان ا و بي و سي اونكلي دون سي. سي بيان، يعني عندنا ا و بي كاينين في سي في اكس. الوغ ا انترسيكسيون مجموعه فارغه كتساوي لنا انترسيكسيون مجموعه فارغه كتساوي لنا ا. سي بيان. دونك هذه عندك ا، ها هي انترسيكسيون مجموعه فارغه. مجموعه فارغه ما فيها حتى إليمون. شكون هو؟ تعطيك ا نيت نفسها، شي حاجه بسيطه بزاف. مزيان. ا انترسيكسيون اكس كيعطيك ا باينه، حيت قلنا ان ا راه اونكلي دون اكس. هذه نقولوا اكزامبل اكس. مزيان. شكون هو انترسيكسيون ديال ا اونكلي؟ يعني التقاطع ديالهم هو هذا نيت، هو هذا ا انترسيكسيون. سي تري بيان. دونك هذا ا اونكلي دون اكس اللي كيساوي لنا انترسيكسيون اكس كيساوي لنا لا ميم شوز ا. سي تري بيان. عندنا ا اونكلي انترسيكسيون ا التقاطع نفسها هي نفسها نيت، هي ا. مزيان. و ا الا درنا لو ريونيمون ديال ا هو ا. صافي، يعني انها كتبقى متساويه. دونك هاد الاولى باينين.
سي بيان. بالنسبه لا بروبريتي الثانيه كتقول لك انه لو رينيومون والانترسيكسيون مالهم انه كوميتاتيف. كوميتاتيف وهي انها ابداليه. مزيان. يعني ان لو انترسيكسيون و لو رينيومون انهم ابداليه يعني كوميتاتيف. الوغ نمحيو هاد الشيء ونشرحو. الوغ كوميتاتيف يعني انه ابداليه، يعني ان كما كتشوف ان رينيومون بي فإنه يساوي بي رينيومون، يعني إبدالية بدلناها، ما كاين مشكل. بحال بلوس 5 زائد 6 كتساوي لنا 6 زائد 5، ما كاينش مشكل. لا ميم شوز لو انترسيكسيون انترسيكسيون بي كتساوي لنا بي انترسيكسيون يعني أنها كوميتاتيف. سي تري بيان. غادي نشوفو الحالة الثانية. كنعرفو أن حتى لا رينيومون و انترسيكسيون أنه اسوسياتيف يعني انها تجميعيه، يعني نقدروا اننا الاقواس كما كتشوف اننا نجمعوا. دونك كما كتشوف هذه ريونيومون بي ريونيومون سي، دونك سبقنا بي ريونيومون سي عاد درنا نقدروا نسبقوا دونك لا ميم شوز، يعني الاقواس كما لا ميم شوز. بالنسبه للانترسيكسيون سبقنا هنا بي انترسيكسيون سي عاد درنا انترسيكسيون داكشي اللي لقينا. لا ميم شوز حنا بدلنا الاقواس. دونك يعني كنعرفوا ان لو رينيومون و الانترسيكسيون انهم اسوسياتيف. سي بيان. الوغ رابعا كنعرفوا ان لا رينيومون و لو انترسيكسيون انه ديسكريبيتيف، يعني انهم نقدروا نشروهم، يعني باللغه العربيه نقدروا كما كيقولوا توزيعيه. يعني ان نقدروا نوزعوها هي رينيومون بي intersection A réunion C. La même chose بالنسبة l'intersection A intersection B réunion A intersection C. C'est très bien. Donc هاد لو بروبريتي خاصكم ضبطهم. دونك هنا A inclus dans A intersection B هادي باينة. دونك عندنا هادي A نقولو هادي A وهادي B سي سامبلومون réunion A réunion B يعني هادشي كامل. هذه هي A رينيومون بي رينيومون بي رينيون بي. دونك يعني ان اونكلي. دونك راه كاينه ضمن هذا شي حاجه باينه بزاف. لا ميم شوز انترسيكسيون بي انترسيكسيون بي هو هذا. دونك انترسيكسيون بي راه كينتمي ل الا جينا نشوفوا راه هي هذه. دونك راه كينتمي ليها، ما كاينش مشكل. ها هي هذه هي يعني هاد ها هي وهذه هي A intersection B. Alors يعني كما شفنا في ريونيون حتى في الانترسيكسيون لا ميم شوز. الوغ هادو هما لي بروبريتي اللي عندكم. دونك تقدروا انهم ديروا لهم ديمونستراسيون تلقاهم في الكور اكسيتيرا. لا ديمونستراسيون ديالهم شي حاجه بسيطه بزاف. بالنسبه للانترسيكسيون لا ريونيون نقدروا نديروا اكزومبل. لي اكزومبل نعطيو. عندنا واحد لونسومبل او اللي كيساوي لنا 1 2 3، وعندنا واحد لونسومبل اف اللي كيساوي لنا 1 2 8. الوغ هنايا الا قلت لك اعطيني او ريونيون اف كتلف لي هذه ريونيون اف ماذا. الوغ يعني كنشوفوا ريونيون هو كلشي اندماجيه. وي يعني كلشي يعني تجي 1 2 3 1 2 3 1 2 3 كاينين حطيناهم 8 نزيدوها دونك تعطينا. سي تري بيان. صافي تجميعيه يعني انك كتجمع جميع العناصر اللي عندنا. كيما ماشي تجميع كيقولوا اتحاد يعني او درنا له واحد الاتحاد مع اف جمعنا هذا مع هذا. سي تري بيان. الا درنا له انترسيكسيون هو التقاطع يعني العناصر اللي كيتشابهوا فيها. واحد كاين هنا واحد هنا دونك غادي يكون هنايا. جوج كاين غادي يكون جوج. 3 ما كاينش ما غادي يكونش. 8 ما كاينش غادي يكونش. يعني غادي يكون عندنا واحد وجوج سي سامبلومون. صافي. اكزومبل بالنسبه لي زونسومبل اون جينيرال كنعرفوا ان المجموعه ار انترسيكسيون ان يعني التقاطع ديالهم يساوي لنا ان. صافي لان اكزومبل هذه هي ار
هذه هي المجموعة ار من بلس لانفيني لموان لانفيني. ان وهي المجموعة من صفر حتى لاش وهي ماشية. دونك وهي دونك ان كاينة في اونكلي دون ار، يعني الا درنا التقاطع ديالهم يعطينا ان نفسها صافي. وبالنسبة للغيونيون ار غيونيون ان يعني تجميعية، هاد ان هادي راه كاينه وزدنا لها ار دونك كتعطينا نيس ار، غتعطينا لونسومبل ار. سي تري بيان. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الثانيه ديال لي زونسومبل. الوغ نتمنى لكم تبطلوا هذه الحصه هذه. بالنسبه للناس اللي بغا يشاركوا معنا في العرض ممكن انكم تراسلوا لنا عبر الواتساب نجاوبكم. دونك العرض كيكون في لي زيكزيرسيس اكسيتيرا، التطبيق على الشيء اللي كنديرو في الكور اكسيتيرا. دونك لي زيكزام كوريجي دونك شي سامبلومون كنلخصوك الوقت. دونك بلاصه ما تضيع بزاف كتستغرق بزاف الوقت باش انك تضبط واحد الماده. دونك حنايا المهمه ديالنا هو اننا كنلخصوك الوقت وصافي صافي. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه.